اتفقنا انه الموضوع نتاعنا هو المدرسه. باش نحكوا على تسامح الاديان بالكيف. Let's go. احنا ماشيين تو باش نصوروا ال reportage هذايا على قهوة اسمها Sweet Home. باش نخرج نصور باش نكادر. اكيد c'est bon، vas-y، كل شيء واضح، c'est bon. كده مش نهبطوا ونخدموا ونصوروا. وين ال direction؟ دير بلاص. مدرسة الدير. سلام. هاي يا سيدي، ها وضعي من امبارح دريت. عسلامة. عايش. ما فماش نقل ريفي. ما يجيش من هنا. شو ما يجيش من هنا؟ مش برشا عباد يجوا لهنا. قداش لازمنا باش نوصل تو باش نصور الروبورتاج؟ لازمنا تاكسي، وهاو زهرنا شيحة والتاكسيات باش نمشيو نصوروا الروبورتاج. شوف الكار ذي ما توصلكش. الكار من بن علي. احنا تو في الكاف في جبل الدير، normalement في بلاصة يمكن تنجم تكون بلاصة بعيدة على الكاف، 2 كيلومتر يمكن ولا 3 كيلومتر. Bon، باش نبدا ناخذوا plan coupe الجبانه، الصليب، معناها كيفاش الجبانه نتاع المسلمين مثل الجبانه نتاع المسيحيين. هما يقولوا كي تولي في جبانه تولي مرتاح، هما تو مش مرتاح. والله بالحقرة. هنا هو نتعلموا في ال graphique، ce qui est texte و des animations فازيت. النهار الاخراني انا قاعدين نعملوا في واحد منهم فما شوية مشاكل كي وحد تلقى عندهم في بلايص أخرى فيها زوز والناس الأخرى فيها فماش جملة. أنا قاعدين نحاولوا.